اللهم إني أسألك أن تهب لنا فيها الرضا ولا تحرمنا خير ما تنزل فيها من السماء وطهرنا من الذنوب وأوجب لنا فيها دار الخلود. اللهم إني أسألك أن تهب لنا فيها الرضا ولا تحرمنا خير ما تنزل فيها من السماء وطهرنا من الذنوب وأوجب لنا فيها دار الخلود. اللهم إني أسألك أن تهب لنا فيها الرضا ولا تحرمنا خير ما تنزل فيها من السماء وطهرنا من الذنوب وأوجب لنا فيها دار الخلود.